حققنا الحمد لله التاريخ، اول إيديستاد كتمر الربع النهائي، واللي استضفنا بالفريق منتخب مالي اللي سبقنا لعبنا ضده في نصف النهائي ديال Coupe d'Afrique، واللي خصم اللي كنعرفوه كاملين، وان شاء الله يكون الخير ان شاء الله. دابا راه كنستعدوا اشد الاستعداد لهذه المباراة هذه اللي ما غتكونش سهله، وان شاء الله يكون الخير، وان شاء الله نكونوا رجال كيف ما العادة وغنشرفوا المنتخب المغربي. وكنشكروا الجمهور المغربي على المساندة ديالو، واللي كنقدروا احسن التقدير ديالو. ان شاء الله ما نخيبوش الجمهور اللي كيتسنى فينا في المغرب ان شاء الله، غنبذلوا المجهود ديالنا الكامل باش contre مالي مقابله صعيبة اللي غتكون صعيبه، وخصنا ان شاء الله نديروا اللي في جهدنا باش ناخذوا هذه المقابلة بجدية ونفوزوا عليهم كما فزنا عليهم في نصف النهائي ديال la Coupe d'Afrique. وكنتمناو ان شاء الله ناخذوا مباراة كما قلت لكم بجدية ونفوزوا ان شاء الله ونمشيو لل demi-finale.